Bonjour حبيباتي، اهلا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ça va، تكونوا bien، تكونوا هايلين. انا ça va الحمد لله. صحة عيدكم، كل عام وانتم بالف الف خير يا رب العالمين، انتوما وناسكم وحبابكم وكاع الناس اللي عزاز عليكم يا ربي. على بالي طولت عليكم شوية باش نقول لكم صحة عيدكم، mais عذروني، يعني كنت شوية مريضه، كنت عيانه شوية، راني ب la grippe والكراج، واش نحكي لكم. المهم طهورا ان شاء الله. هكذا حبيباتي، كل عام وانتم بخير وبالصحه والهنا ان شاء الله. وهذه هي اليوم جيتكم فيديو جديدة. كما راكم تشوفوا حلويات العيد ما قدرتش نبارطاجيهم معكم قبل العيد، ما كفانيش الوقت وكنت عيانه، donc هذا وين راني يعني ساعدني الحال. donc هنايا اول نوع نشاركو معكم هو صابلي سنيوه. صابلي سنيوه بطريقة جد سهلة. على بالكم هاد الحلوة هايلة هايلة يا البنات، تجي بنينه بنينه comme pas possible. واش عندي هنايا dans un récipient؟ عندي 125 غرام تاع مارغرين تكون طرية، 125 غرام مارغرين طرية. عندي sucre glace كاس الا ربع normalement، وعندي كما شفتوا كاس الا ربع تاع سكر ناعم، يعني الكاس هذاك نقصو منه un doigt تاع سكر ناعم، ونخلطوهم bien bien. هذيك المارغرين والسكر نخلطوهم غير ب une spatule هكذا، يعني ما تحتاجوش ال batteur ولا، نخلطوهم bien bien حتى يندمجوا باش نزيدو نديرو les autres ingrédients. يعني واش نقول لكم حبيباتي، هاد الحلوة بزاف بزاف هايلة. شوفوا هنايا ضفت زوج حبات كاملين تاع البيض، زوج حبات بيض كاملين، نزيد نكمل نخلطهم bien. كما قلت لكم هاد الحلوة بزاف بزاف هايلة يا البنات، تجي فيها واحد البنه، واحد البنه spéciale وسهلة. يعني هنايا ضفت ربع كاس تاع الزيت، ما يعادل 4 حتى ل5 مغارف كبار. نزيد نخلط bien، même les ingrédients ما فيهاش بزاف يعني، والمهم النتيجة تاعها كيفاش تجي روعه، تجي تذوب في الفم. هنايا شوفوا واش نزيد، عندي الفارينه. الفارينه هنايا نبدا نضيف غير بالعقل، ونزيد عليها تانيت la levure chimique ولا خميره كيميائية، ندير مغرف تكون معمره شوية كيما راكم تشوفوا، ونضيفها لداخل. ما نديرش كامل هذيك شكيوره، لا لا، ندير غير مغرف عمرها شوية، ونبدا نطم العجينة ديالي بيدي. نتحصل على عجينه اللي تكون طرية جدا هكذا كيما راكم تشوفوا. نضيف الفرينة غير بالعقل حتى وين تنطم معايا. دوك نوريكم القوام ديالها. وانا نقول لكم حنوناتي، ابداو لي la vidéo ب j'aime للتشجيع طبعا، واي وحده دخلت معايا جديدة نقول لك حبيبتي اهلا وسهلا بك، نورتيني وشرفتيني. ما تنسيش ديري abonner الا ما اشتركتيش، وفعلي زر الجرس باش يلحقك من عند ليندا كل ما هو جديد يا رب العالمين. ومرحبا بكاع الجدد اللي التحقوا معايا مؤخرا، وكاع اللي كانوا معايا من الاول. نقول لكم حبيباتي الدار داركم. هاي لكم العجينة ديالي، شوفوا كيفاش تجي القوام ديالها، شوفوا تجي عجينه طرية جدا، يعني عجينه تاع الصابلي. شوفوا نقرب لكم. donc هذا هو القوام ديالها حبيباتي. دوكا واش ندير انا؟ نجيب السنيوه ديالي اللي نطيب فيها، ندهنها شوية بالزيت، ونبدا يعني نسوي عليها العجين ديالي. دوك تشوفوا انا استعملتها سنيوه، الطول ديالها 30 سنتيمتر والعرض ديالها 24 سنتيمتر. ندهنها بالزيت ومن بعد ندير عليها العجينة ديالي، يعني هكذا كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. تقدروا ديروا papier cuisson تحلوا عليه العجينة ومن بعد ديروها directement في السنيوه. انا حبيت ندير هكذا parce que السنيوه تاعي déjà ما تلصقش، donc je préfère نقص عليا ونديرها directement بهذا الشكل هذا، نسويها bien bien. نجيب هنايا فرشيطه وندير لها ثقوب هكذا باش كي طيب يدخلها طياب تمتم وما تطولش في الطياب تاعها. دوكا هذه الطبقة الاولى تاع العجينة نديرها de côté، ونروحو نشوفو الطبقة الثانية تاع كريمة الكاوكاو. donc هنايا dans un récipient عندي 125 غرام تاع la margarine تكون طرية، وعندي كاس الا ربع تاع سكر ناعم. نضيف عليه شوفوا مبشور ليمونه كاملة، نضيف عليه تاني la vanille مغرف معمره ولا مغرف ونص هكذا. في في هذه الحالة، في هذه المرحلة حبيباتي، نحتاجو ال batteur، يعني باش نسهلوا العملية نحتاجو ال batteur. عندي تاني البيض وعندي زوج كيسان تاع الكاوكاو، دوك نضيفهم تدريجيا. نجيب ال batteur ونبدا نخلط فيهم. كما قلت لكم 125 غرام تاع مارغرين تكون طريه، كاس الا ربع تاع سكر ناعم، مبشور ليمونه كاملة، ومغرف ونص تاع la vanille. نخلطهم مليح مليح بال batteur هكذا باش نزيد نكمل les autres ingrédients اللي هما هنايا. كيما راكم تشوفوا عندي ثلاث حبات تاع البيض. في الاول ندير فقط زوج حبات تاع البيض، في الاول ندير زوج فقط، ومن بعد نشوف القوام ديالو. الا جاني ثقيل ما نزيدش، الا ما جانيش ثقيل راني نزيد له. هكذا خلطوه bien في الاول، voilà. نزيد هنايا زوج حبات فقط تاع البيض، نخلي وحده de côté، نخلطهم bien هكذا. ومن بعد هنا في هذه المرحلة نزيد الكاوكاو. في هذه المرحلة نزيد زوج كيسان تاع الكاوكاو، نضيف الكاس الاولاني باش نزيد ندير الكاس الثاني. الكاوكاو هذا حبيباتي حمصته بقشورو ورحيته، رحيته ماشي بودره، خليته شوية يعني concassé شويه، يعني فيها الروح. كيما راكم تشوفوا الكاس الاولاني نخلط هكذا، ومن بعد نزيد الكاس الثاني، وإلا جاني ثقيل نزيد له هذيك الحبة تاع البيض. هاوليك الكاس الثاني نخلط bien. على بالكم حبيباتي هاد الكريمة تاع الكاوكاو تجي هايلة هايلة هايلة، على بالكم واحد البنه vraiment. مالفا ندير ال sablé، mais sablé سنيوه عنده بنه spéciale، والله العظيم جربوه حبيباتي، غير عبالكم يجيكم magnifique. وعلى بالي واش راني نهضر، والله جربوه، يعني جربوه عينيكم مغمضين، يجيكم روعه. هنايا شفتوا بلي جا شوية ثقيل، زدت له هذيك الحبة تاع البيض. نكمل نخلط. هنايا الكريمة ديالي راهي واجدة، voilà. ومن بعد هنايا نروح la deuxième étape باش نكمل الطبقة الثانية تاع الكاطو ديالي. هنايا في هذه المرحلة لازم نخلطو bien بال batteur باش يندمجوا لنا كامل هذوك المقادير، voilà. هنا نحبس. هاي ليكم عاود جبت السنيوه تاعي اللي درت فيها العجينة كطبقه ثانية. واش ندير فيها؟ ندير فيها حوالي 4 مغارف ولا 5 تاع confiture تاع المشماش. ناجستيه bien على الطبقة الاولى، ومن بعد باش نزيد ندير كريمة الكاوكاو. يعني سهلة مهله كيما راكم تشوفوا، ما تشدش كاع الوقت. خير من هذيك تاع حلوة الطابع الصابلي، جيبي طوابع ومنا ومن بعد لصقي بال confiture ومنا. على بالكم جاتني واعرة، وجاتني surtout كي راني هكذا مريضه، donc j'ai préféré ندير حاجة اللي تكون سهلة شوية وتجي بنينه والشكل تاعها شباب. هاي ليكم هنايا ندير كامل هذيك الكريمة من الفوق ونسيي ناجوستيها كامل، نعطي لها وجه واحد، يعني تكون niveau، le même niveau هكذا، ماشي جهة طالعه وجهه هابطة. نسويها مليح مليح. ومن بعد هنايا واش نزيد ندير؟ نزيد نجيب انايا كاوكاو effilé، كاوكاو effilé اللي كنت حمصته شوية برك في الطاجين، ماشي حاجة، حمرته برك شوية، هذا ما كان. نديرو كامل من الفوق كطبقه رابعه. طبقه تاع العجينة هي الاولى، la confiture، كريمة الكاوكاو كطبقه ثالثه، ومن بعد نديرو هنايا رشه مليحة تاع كاوكاو effilé اللي يكون محمص شوية، ماشي حاجة، نعطولو برك هذيك la couleur dorée، c'est tout. هنايا كنت شعلت الفرن ديالي على 170 درجه، كي يسخن مليح نهبط شوية درجه الحرارة نرجعها 150، ندير السنيوه ديالي طيب لي من تحتها، كي نشوف les côtés حمارو نشعلها من الفوقه، ماشي بزاف يا ربي، même pas 5 minutes تحمر لي برك، يحمر الوجه تاعها ونحيها، ونولو نشوفو الكاطو ديالنا باش نكملو نزينوه كيف كيف. voilà حبيباتي، هاي ليكم صابلي سنيوه كيما شفتوا معايا بعد ما نحيته من الفرن. كيما تشوفوا على بالكم يشد كامل الوقت، واحد حوالي ربع ساعة من تحت، même pas 5 minutes من الفوقه هو طاب معايا. هنايا واش ندير؟ للتزيين ندير la confiture تاع المشماش هكذا بال pinceau، نبدا ندهن مليح، بصح ندير طبقه شوية باينة، يعني باش تجي باينة. هكذا. على بالكم تجي هايلة، وهذاك العسل يعطي لها واحد الوجه جميل جدا هكذا يبري، يجي روعه روعه، وواحد القومه نحكي لكمش. كما شفتوا معايا في بداية الفيديو قسمت معاكم، جات روعه، جات تذوب في الفم. كملوا معايا باش تشوفوا كيفاش نقسمها قدامكم. هنايا شوفوا بعد ما درت لها كامل la confiture، هنايا نزيد نزينها بحبيبات تاع les cerises. Les cerises هنايا قسمت كل واحدة على 2 وزينت بيهم هكذا. والحلوه ديالي ما نقسمهاش حتى تبرد تماما، يعني ماشي وهي سخونة باش ما تتفتتليش، donc نقسمها حتى تبرد تماما، نقسمها قدامكم bien sûr. دوك انا نقرب لكم الصورة باش تشوفوا كيفاش جات. جات روعه روعه هايلة، على بالي بلي تجربوها تعجبكم، تولي لكم ادمان. تقدروا تشربوها تناولوها بالغازوز كما تقدروا تناولوها بالقهوة. هنايا بعد ما بردت تماما الحلوة ديالي، دوك نجيب الموس ونقسمها معاكم هكذا، نقسمها على شكل مربعات صغيرة. نتوما تقدروا تقسموها كيما انا، ولا تقدروا تقسموها des losanges، voilà نتوما كيما حبيتوا. شوفوا تتقسم بكل يسر بكل سهولة. يعني الموس يدخل يجري، تجي طرية تذوب هكذا. دوك نقسمها معاكم، ومن بعد bien sûr نقرب لكم الصورة ونوري لكم كيفاش الحلوة ديالنا جات من الداخل. جات الله الله تشهي، جات ما شاء الله. اللي كلاها عندي في العيد كامل عجباتو، كاع قالوا لي هاد الحلوة الشابة شكون اللي دارها، كاع قالوا لي هاد الحلوة هايلة وعطينا la recette، وانا ما نبخلكمش ب les recettes. Donc شوفوا حبيباتي هنايا بعد ما قسمت لكم وحده، شوفوا كيفاش تذوب، شوفوا الله الله على منظر. انا راني نشوف دوكا ونتشهى. Voilà جات بزاف بزاف هايلة، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. كنت حابة نبارطاجيها معكم قبل العيد، mais لا غالب ما كفانيش الوقت. تقدروا دوكا ديروها. نزيد نقسم لكم، شوفوا كيفاش تجي. Voilà حبيباتي، هذه كانت بالنسبة la vidéo ديالي تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله الكاطو تاع اليوم يكون عجبكم، وتجربوا الوصفة وتبعثوا لي على الانستغرام linda-inspiration، فيسبوك ليندا ليلي. نحبكم بزاف حبيباتي، نتمنى ان شاء الله ما تنسونيش بالدعم ديالكم، les likes و les commentaires. نحبكم، تهلاو لي في رواحتكم. الى فيديو اخر، gros bisous، سلام.